هواي من المشاهير خادعين متابعينهم بالمونتاج وبالتقييم الناصي وبالاتفاقيات، فما يحاول يجيب لقطات بسيرفر خليجي وبتقييم عالي حتى شنو ما ينكشف قوته. يعني تخيل اكو ناس اعتزلوا وهم يسوون ردات فعل ومونتاج على مناوب هستواتهم منزلين لعبه. زين ليش ما يجي يسوي لقطات على ابو التوب وعلى ابو الكونكر؟ ليش؟ لان يقول لك هذا بس اطلع وينشيني 100%. فاغلب الناس مصدقه انه بهذا المونتاج وحسبالهم هم هذول صدق لواعيب وعبالهم هم صدق ملوك اللعبه، بس هم ما يعرفون انهم هذول اللاعبين مخلصيها بتقييم ناصي فضد مناوب. بصراحة هسه الساحة اذا تريد تعال اثبت نفسك ضد فريمات عالية 120 frame وادخل سيرفر خليجي وشوفنا لعبك. واذا انت كنت لاعب انت تصيح انا افضل لاعب عراقي وافضل لاعب بالعالم، تعال هسه اثبت لي نفسك حتى الكل انه هي تتفق انه انت.